عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 686. وبعد يعني ما عشنا مع أحكام الإسلام في موضوع الطهارة الجزئية والطهارة الكلية اللي هي الغسل والتيمم، وكيف أنها جاءت تشريعا جديدا في المدينة وجاءت مختصرة. بعدها بقى ندخل بقى في هرس مالك اللي هو أول واحد بقى ابتدع بقى التفصيلات المضحكة في كل شيء. وإحنا هننقل من العناوين بتاعت موطأ مالك الأبواب الكتيرة اللي هو إيه تكلم فيها بقى في موضوعات الوضوء والغسل. أول حاجة باب العمل في الوضوء، باب وضوء النائم إذا قام للصلاة، لو ما اعتبروا إن الواحد لما ينام يبقى وضوءه راح. طبعا كلمة الوضوء طبعا ديت هم اللي اخترعها الأستاذ مالك ومشت لغاية دلوقتي. باب الطهور للوضوء، باب ما لا يجب منه الوضوء، باب ترك الوضوء مما مسته النار. مش عارف النار لما تمس حاجة وانت لطيتها تبقى لازم ما تتوضاش. باب جامع الوضوء تاني. باب ما جاء في المسح بالرأس والأذنين. باب جاء ما مسح على الخفين، يعني لما تكون لابس خفين يعني شبشب يعني او جزمة. باب العمل في المسح على الخفين تاني. باب ما جاء في الرعاف اللي هو الدم اللي بينزل، طبعا بيعتبروا ده ناقض للوضوء عندهم. باب العمل في الرعاف، مش ان طبعا تروح للدكتور ولا العياده، لا ده هو قال لك حاجات فقهيه جميله قوي. باب العمل في من غلبه الدم من جرح او رعاف، واحد تاني بقى طلع دم من هنا دم من هناك. باب الوضوء من المذي، المذي اللي هو يعني سائل بيخرج يعني عند الشهوه يمكن قبل المني يعني. باب الرخصه في ترك الوضوء من المذي. باب الوضوء من مس الفرج، ده هنعيش معاه. باب الوضوء من قبلة الرجل امرأته، واحد بس واحدة يبقى يتوضى أو ما يتوضاش. باب العمل في غسل الجنابة، يعني ازاي بقى ازاي تشطف، يعني تشطف بقى من الناحية اليمين من الناحية الشمال إلى آخره. باب واجب الغسل إذا التقى الختانان، الختانان يعني العضو الذكري والعضو الأنثوي. باب وضوء الجنب إذا أراد أن ينام أو يطعم قبل أن يغتسل. باب إعادة الجنب للصلاة وغسله إذا صلى ولم يذكر وغسله ثوبه. باب غسل المرأة إذا رأت في المنام مثل ما يرى الرجل، يعني لو واحدة شافت حاجة في المنام خير يعني حاجة من اللي انتوا عارفينها سيكي سيكو يعني، يبقى بقى لازم تغتسل رخرة. باب جامع غسل الجنابه، يعني مش ده كله كفر، راح جاي عامل برضه كلام تاني. ومن باب في التيمم، باب في العمل في التيمم، باب تيمم الجنب الخ الخ الخ. ده بقى التفصيلات الشيطانيه والتي سار عليها الفقه السني فيما بعد. وواقع الامر ايه؟ ان هو كتاب مالك هو اول كتاب فيه حديث معظمه منسوب للصحابه والتابعين، وبعضه منسوب للنبي او مرفوع للنبي. وطبعا احنا قلنا ان الاستاذ مالك كذاب، لان هو معظم المصادر بتاعته بيقول لك روى مالك عن نافع، وهو ما شافش نافع، وروى مالك عن ابن شهاب الزهري وما شاف ابن شهاب الزهري، وهو كذاب في كل حاجه وهو بيتناقض مع نفسه. لكن هو الكتاب الموطأ طبعا له 24 نسخة مختلفة، أشار نسخة يحيى بن يحيى ونسخة بتاعت الحسن الشيباني. مالك الكتاب بتاعه الموطأ يعني فيه جزء يعني كله أحاديث، بس في جانب فقهي، وخاصة في النسخة اللي نقلها عن مالك أو الحسن الشيباني اللي هو تلميذ أبو حنيفة، فكان بيحط دايما وقال محمد ويحط الرأي بتاعه. لكن بعد كده بقى جاء الشافعي المولود سنة 150 هجرية ومتوفى 204 هجرية. وهو الشافعي ده يعني هو شيطان الفقه السني. هو أول واحد كتب موسوعة فقهية في كتاب الأم، وحط بقى فيها فقه 90% بس، ومعتمد على أحاديث هو اللي عملها. منها أحاديث هو خدها من مالك، ومنها أحاديث بقى جابها من عنده، ويحط بقى وينوع إلى آخره. وكتاب حدود 7 أجزاء على ما أتذكر. كتاب الأم للشافعي ده أول كتاب أو أول موسوعة فقهية.
لم يكتفي الشافعي بذلك، وإنما كتب الرسالة، واللي يعني بتؤسس لمنهجية التشريع عنده، وأساسها إن الأحاديث هي الرسول، وبالتالي بقى طاعة الرسول يعني طاعة الأحاديث. وبعدين بيؤسس بقى لأن الأحاديث بتاعت الرسول هي التي تنسخ أو تلغي أو تبطل حكم القرآن الكريم. بعد كده بقى، بعد الأستاذ الشافعي جاء بقى حتى كتب الأحاديث زي البخاري ومسلم وغيره، ابتدوا يقسموا الكتب بتاعتهم على أساس الفقه. يعني كتاب الطهارة ويجيب لك أحاديث الطهارة، كتاب الصلاة ويجيب لك أحاديث الصلاة، وهكذا. في بقى كتب متخصصة بقى في الفقه بالذات، زي بدائع الصلاة عند الكشاني، وده كتاب من 4-5 أجزاء، وكتب كثيرة بهذا النظام. يمكن آخرها كتاب اللي هو يعني بيقول لك الفقه على المذاهب الأربعة للشيخ الجزري أو الجزري، ما أعرفش وما يهمنيش. ده كتاب بقى مش عارف 4-5 أجزاء، والكتاب ده جميل جدا. ليه بقى؟ لأنك أنت لما تقراه، يعني إذا قدرت تقرا منه صفحة واحدة، هتلاقي في الصفحة الواحدة يقول لك الأحناف اختلفوا في الحتة دي. هو طبعا جاب التفصيلات كلها، يقول لك الأحناف اختلفوا في الحتة دي، قال منهم كذا، وقال من بعضهم كذا، وقال بعضهم كذا. وبعدين يجي يقول لك الشافعية قالوا كذا وقالوا كذا. يعني في كل شيء هم مختلفون. والراجل جمع الحاجات دي كلها وكتبها في الكتاب بتاع الفقه على المذاهب الأربعة. احنا بقى في الأزهر الشريف جدا، واحنا طلبة درسنا بقى أحط الفقه اللي هو كان مكتوب في العصر العثماني، عصر الجهل. فتخيل بقى، يعني أنا دخلت الأزهر وأنا 1960 وأنا عندي 11 سنة، يعني بين الطفولة وبين الصبا والمراهقة، وعشت فيه بقى في فترة الإعدادي والثانوي في المراهقة. تخيل بقى واحد يكون لسه أبيض الفطرة، يعني أبيض الذاكرة، أبيض القلب، ويجي يلاقي كتاب يعني في كتاب الفقه، يعني كتاب الإقناع في حل ألفاظ أبي شجاع، حاجات رهيبة. يعني لغاية دلوقتي يكفي ان انا لغاية دلوقتي، انا دلوقتي كملت 70 سنة لا انسى الحاجات دي، يعني ظلت محفورة في الذاكرة. فيجي مثلا من ضمن الصورة الفقهية يجيب حاجات غريبة جدا. بالمناسبة يعني حكاية الصور الفقهية يعني معناها ان واحد الفقيه يتصور حاجة، يعني تصور ان شيء حدث وراح حاطط لها حكم. يعني احنا بنسميه، او انا بسميه في البحوث بتاعتي، الفقه النظري. مش له دعوه باللي بيحصل بين الناس، هو قاعد كده زي ما يكون شارب بانجو ولا ما اعرفش ايه، ويقعد يجيب كلام من عنده هو ويضع عليه احكام. وده بقى اللي كان موجود بقى في كتب الفقه من الشافعي لغايه كتاب اللي هو كنا بندرسه في الازهر، ويمكن لسه موجود لغايه دلوقتي، اللي هو الاقناع في حل الفاظ الرجاء. طبعا في كتب تانية موجوده، ده طبعا ده الفقه الشافعي لما كنا بندرسه كانوا يقسمون الى شافعيه والى احناف والى كذا والى كذا. المهم، فانا يعني مع كل الاسف انا هاذكر بعض الصور الفقهيه او الفتاوى الفقهيه اللي كان بيدرسها لنا الأساتذة في التعليم الأزهري. يقول لك حكم من حمل قربة فساء. أنا آسف طبعا، يعني واحد بقى شال قربة مليانة فساء. طيب ده يعني، طب جابها ازاي؟ هل في مصنع بقى بيجيب الناس وياخد منهم يعني انابيب بوتاجاز مثلا؟ وبيقول لك من كان لقاضبه فرعان، القضيب اللي هو العضو الذكر كان له فرعين، ويقول لك وزنى بامرأة في قبولها ودبرها. طبعا مش عارفين يعني القبل اللي هو العضو الأنثوي والدبر اللي هو المؤخر. هل يجب عليه غسل أو غسلان؟ يقول لك من زنى بأمه في جوف الكعبة في نهار رمضان عامدا عالما بالتحريم ينهر أبوك أسود. طب ازاي ده؟ يعني ده بقى خيال مريض جدا. يعني يقول لك إذا شكت امرأة من عبالة زوجها، فأقول لك يعني تعرض على النساء ذوات الخبرة. العبالة اللي هو يعني كبر حجم كبر حجم العضو الذكري. ويقول لك من سقط من سطح داره على امرأة وكان نائما فزنى بها. طب ازاي يعني توقع البيت وسطح البيت بالراجل على الولية
والكلام ده. يقول لك ما حكم اكل لحم النبي؟ الله ينهاركم مش فاهم. وقعد في انبياء موجوده؟ واذا كان نبي موجود اللحم بتاعه هيكون معروض للبيع وفي سوبر ماركت بيبيعوا لحوم الانبياء؟ يعني هذه يعني بعض القاذورات او الرجس السني في كتب الفقه. اهلا وسهلا بكم احبتي، برنامجكم العظيم القرآن في قناه القرآن في موقع القرآن. تنسوا المشاركه بالشير ولايك، وعليكم السلام.